كم تزخون مقدم قدم تتصمركو نذا صندوق بال مبلغ عايش لكم بال أبي مرحبا لا تتعرف تساؤل لكم سرعي شكرا ريواتي شكرا عامل وايد أنتي يني ويني أنت إنك سلام كيفك يا قاتي أنت برق زري خلي لها تحشيه ما ذكرني يلا دحالي يا معرف هلا بيلا فينا كنت مع الأولاد ما دينا هو ثماني أين بردان كاتني ميمي كوين الله ثماني ساعات كندي تابي هو تخوين الله ساعات كندي ديرو هو درجة بأخم سي درجة نايلو هوي اوكي أكيد كم بار بدحري أنا بدي بلو كله يسمى بداني نيرة ما دقين كوين الله سبويو أنا تعرف كم يبينا خسرو أنا كل اللي مثلني ما لسي تشاو وسفلو نزوم هاتي تشاو مسولسي بنابس غيرون كركي كمني أي تغلط طب بسيرو بنبس أيزون مكتاي قالوا لكني I know مكة لا ما بدي كمل لها أبيك ها طب قد لك معسي من أبطال أبيك thank you وهل ما ذركي فندق نعم ما ذرك وشيك أو ذا أنا صرف من اليوم أفكر في حولني أبنش أخذ في حولني اليوم كم يوم تتعرفوا مليون كوري من هذا الشيء هذه إذا خفر حجيز التركي سير صحيح هو أنا حدير كنت اللي كنت هلانكم يعني لا اسكو ولا روزي بعري ولا لاي إلى يوم قانتي بكان فرزتي حجتي يا تركي سلمى كرابلي عنه وقرش ندخل إذا نفش ذلو عندي دليل ناس عم تهوري تقص كوس بالحرف أنا تايلاند كويس أنا هاي زي كده أيوة أنا بزح كوفي فوت كوفي فوتو دم ما يتشغل هو الصفان دحرنا تحيلي هارمو كوفي فوت كوينو الكوفت رفعت بزح تخينا خات حارثته بش حدر تسهر حوتو كلا قلنا إذا حجي زوم صرفونا عقيدة تفاسات أويو بدنا أنا سوم أنا في حن مارتي من كراولي كل التفاصيل قولوا سمعوهم على ما عسف أعرفوا بايلوي أنا نزلت نبيل مثلا بايلوي أمريكا أوكي ساعتين أدمنت أنا هبكي آمين ما بدي مكر أبي أنا أمريكا ربا أوكي سلام بدري عايش أخي يقولون نمبري لا بي وانا أبعلي قبلك هاي وانا سوري ما تنفع لو نديهم هذه ثلاثي دحراء وصل ذا اللخص نمبري درون عيدا أدولين كم زيع قرو يدوليني تاجرك بوليتيكس جلس ما لحسا يقوموا نأسر يقولون تدرأكوا حكي نزار حكي نزار عمو هاي هذا مشي كان حدار كوي أجي نعم مصبط لك تصبط سلازخونكي جندحن نعم بعلي اللخو من صاحبنا من ثلاثة أسا بلا تقبله أدي لمتها بحري نحن كسعف بس أرحن ماذا تحلع؟ وعلا بعد نقول أنت حري أدخل كل نمبرك فوانا ما ذرك ما رأيك هو زيرو أسي فيديو هذا يريه بايدوي أدو أنا قري يا أخي هذا ما أنت خا جيم كاتوفا كأنت ماذا
عندنا صوت النحكي ماذا لحد فقام يلا أبدأ ولد مش ماذا تخوين هنقطم تاني مش ماذا بقى ماذا سكتنا تقدم صح أنا بعرف ماذا نبرم سكال سكتما أها خمسة أنا حرفتي أنا خيري اللي حسب مثلك لو كنت أقول حسب مو تحب أنت يا قلقلي بالورا إسايا مثل لحد مو مع بالحوي بحرف عزيز لك أسل من يجي قيادته ما حاولت نقول أنا بقول لأنه هم يتدري ساكتهم أجي كم زنا حكي نقرأ حكي كم زنا حكي مسديو جزء حل السريع ترجعني بلزحت وزنانا لا كم زي يمسري دزارم دراي نقولني رداكلو أي نقولني جسدي أديخسي صح نقول أيترخ يعني so I hope that Gabriel الله يرداك رداكني so enjoy اللي ولا مزحته تلالافي ولا هم تقول كده يديخني هو برد دس يلني عن فزكر طعمه مستبتشاوات كذا تحت لها كفرية ساجلة إذا شيء قالك تلني أقولي سوي ما يتحكى لا أي تدرس because أجيها يا صديقة طاعت لك صدقني من صديقة الجيم تتصادق مصابة تنقل صوت اللون يعني رديانه أي تدرس كم النيجاتيف صوت اللون جسنا زغوريو كندي سبجنالون نعقد يكون في المدارك خريج مثل رجعنا أنا I remember the first video that I watched كم زمان مش راح يكون أعرفون عليها yeah that's it I was addicted from that day مالي أجي بس حلو بدي هو قرص نديد ذكر رجعني أدري أقول له مالو أجيبنا له قال ما لقى أمين أنا بتحرك أدي سوا أزمان قصتي حتى لنا من نسمع سلام إذا لا أصدق يوم إذا فيديو كأوزخنا كذي خاص كأمريكا زنبر دياسبورا مسيحي أوزخنا مجيب رأينا ما تيوم أكيد سلام إلو ماس كاب أمريكا أنا مسكنا قال إلو ماسوا أو لا يمثل فيديو تعال بصحة بس فيديو إلى ثم وين مثلا بحر كنقرأكي صوم فيريوم ولدنا ترجعني كم زي أي مساسولم تنهاتهم دوتو ما يتدسون سمعت أبغى أنتريا ترجعني أجا يسونهم زي نحن هيك وقت ننورو أي نورني بس رجعوا generation سكوي تقول مع بالوايد حزنك yeah أجا أوتي أنا I don't care I wish أنا you know ولا دين عايشيو رجعني جن كم زي مس عدمة زدوف جن ولا نيش تاي تتاوب ياخذ ما متعيق عزمة بسرعة تتاوب من اللي خمس قدر زحت جديد ما نمشي تطلع دي هذا مزحب سواء زحوا يا دي هذا مستقير رأيه كرأي زي ردي كذا فضل الله كذا أي سنة جيكم ده فضل أفتون like كاب جسر متيز مباز حفرة سواء جانا كان نايد ما صديق نايد ما زبحر عجيمتي ترجعني دس لني ببدع ما يمخدر كنا بحي كاب جسر المسألة كاب جسر متيز وذا عديس كنت أنا نايجر جسر كذا أدي جنمله سبنا عوضريز دلي جي أبزي أديت هذا زي قول كل سواء كارير تام يوم زي أدم دي ولدنا في كزاربون أكت خبر خلون يتخبل بمي زرابة هايجا بيديم ترديني أجي أنا I wish that the more يوتيوب عندك لي يوتيوب لأنه يوتيوب تفتح هذا بروفايل يشركوا جيرين يخزن زبايو بتكلم إذا ما دومي وسات ناش كلا كبتينيو ما نسنا كلا سترس بولدها تحفر تقومها ماني حسقاي ولدها صحيح كأحد خبرنا أنا هذا فيديو تصرح لكم على الحوي منهم بقى ناتشرال بقى مساعد يتقوت لهم بر فيديو هم تقرر لهم قالوا ونحسوا نفسه بقى هذا عاجز عن جوران دري لما كعيش اللي بقى نورمال ينتل قبلنا ولدت ده خبر الله واي واحد أخبري أسوأ أنا قلت رخبياني في so كم زي عندها قبل كزوان نقر تخيناس خواخذ دلله يكن لخلاص
وضع سليم ما حرمة ذاك شكر يا با أدي دبتعني وأي كثير خاطة واقع كانهم على الصغر كحزة كده كونا قال أنت تفوتي حباشا بوقبا قال بتعمل تفوتي بك حسب جروس فرحنا في لنا عملك صراحة خيار أي حد رأيته عندي حد صار حمل ده سبب كتفان ما عملت نتيحة دنجة عرفتي كنتين في قرة وده سبب أنا خدت القائمة صراحة نخلت لك وهذه سوالي هذا هو مودا خمسي أو خمسي عارف تفضل مودا نورمال مودا خمسي هو عارف هو أو مبارا أدنى أمو بشتري هو حسن أمو زين أو خمسي قال اسمه أو تكره حدي فينا أي ذكر نسات هذا ما زيت ما تسمونه حرقة سديدة هوب دبلك عاوي لا ذاك سهل هيك overnight ما هاي جدا الحجة حتى قرأت أي فارس كين فاجئ سعروا ولو ذي أتينا سيا يريهم أصعدنا استمع لنا مسمى تليفون إني مع الحوي كيف تركوا إني تشجر فازي مش تقدر كسر اسكتريبل يو جايز تريبل واحد بقول خالد كان نزاربه جان سلام أنا طيب اليوم سبوا قصة لي أجيب اليوم شغلهم مثل ما بدي نكالي إذا لاقوا هاي ما نتوقع كذا دبلو شيء كاي ساكت إنك لا تسرح مزارب زوران شنو تانم شركة درسنا هاي ما نتنتهي مانيكا هاي ما نتنتهي ترجع كله وانا تمكالو تنتهي أبوركي هاي ما نتنتهي يكالو قد تغسيس الله سمعتي ده ولا بتجيبهم والله نوها وا حجي كريستيان باي مناته حجي بحجي جيرتم كابلوم إلا جن وانا تم كريستيان صبوا الله بحجها ترجع كابلوم منا تمنا إجمانا نقبل لنا أبدي ما شهم جن إزدو كم ده أمان دو مسلم دو قالك هم ده بحال الله أنا حجي مسلم يبلكها كريستيان يبلكها كلها تقرب بحجها هاتف الناس طبعا كنا صاير إذا هان فاصلا لنا أنا غدا مناته تقول انتي نيرا انتي سجدت بدحوريها انتي تحديدات او كم فرق راح يقبل الله نبره ازي نريد نبنا نكاتل نيرنا نبلاي بقول صوتنا تقول تقبيلا ايمون كابوها انا ايوات ان مسبلت جن زي تملك كهم مفرح قالن نحجوه نكن محجوهم هم ود بحال نحد ود سب تتقرر حنا عند حدنا الكلام كان ስለዚህ እዚ ተገብሩ ዘለኹ ያናት ጽቡቕ همشي قدامنا أقول لك بتبرعات إذا كنت كأخنا وتلقينا أو بفعلنا أتينا كلهم حوات كعواتو نسرح ترغزنا نعصبه لك كل عادة جراءات كذا لو مالتي. بروفايل مي نتنادي بروفايل فيو نسقبركم أنزل لكم أبزع لينك زبل على أبزع كليك تدورا أقول لكم ديتين. سجاهجي شعرت ميتين $4 توالشي لو زغانا كندا دولاري. 3% إلى مكينا زلنا 3% إلى جنا ودينا بهجي تسعة شو عشان كمية سلسلة بينا زلنا بجامع 10 قرش دي بمولتيا ببع 10 قرش بجلا زت عتبي وتجعت $100 كوينو زلنا لذي عمكم حجزوا كستاي ليميت يبلو عبدين ريلنا جعت 234 10 منتسبات يوم واجب عبدين لهم 10 منتسبات لذي تا GoFundMe أبتدي بروفايل لينك عندكم أبتدي لينك أبزي خيركم عودوني تزوروا إذا زمارة دلكم سواء كمو ينتا أنا هنت كابيتشنو دستيا نو دونيت تجيرو أبزي زيزنا زلنا مصر أبي كتوينا أنا يا thank you يغني اللي واحد دسكيل على زلها أبو زلزل أبو عثمان سلام يعني أنا حتى يزلني قد نسمن جوجله نايوا زيما هيرو إلكا بوستي غير كاريو وزيما اللي ترى سب حدا قافتون فردوز وسدي نسب حق دا خصصكا كما يجيرو قبل علو الكوسب
حدا ዝፈጸመ ናትካ ሄሩ ክኸውን ኪዱ ሰሕቶና ሂትለር ኣብ እስራኤል ሂትለር ኣብ ጀርመን 3 ሚሊዮን እስራኤላውያን ቀቲሉ እዩ ሂትለር ንሂትለር ዝድግፎ ናይ ሂትለር ማልያ ገይሮም ሚሊዮን እስራኤላውያን ቀቲሉ እዩ እና ወት ስካይስ ሚት ጋይስ ሚት ሙሳተኸም ሚት ግበሩ ሂትለር ሲ ሞሙ ገይሩ ሰልስ ክንደይ almost 16 ሚሊዮን እስራኤላውያን ሞይተው ስጋ ህጅን ናዚ ሂትለር ዝድግፎ ኣብ ጀርመን ኣለው ናይ ሂትለር ተወቂጦም ገለመለ ቆም ጎብርያም ብህግድን ክትከሶም ኣይትኸዝን ኢኻ ኣይኮነን ዋዜማ ሃወይ ንመሰላቱ ነቲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ስርዓት እዚ ስርዓት እዚ ኢሉ ዝተቃለሰ ኦርኬስትሬትድ ዝኾነ ጉዳይ ጌርኩሞ በትበቲልኩም በገለጌርኩም ዘእሰርኩሞ ምስኪን ሓያል ተቃላሳይ ጅግና ኤርትራዊ መንእሰይ ኮነንሲ ሂትለር ከማን ከምዚ ሰብ እንዳቀተለ ምስ ሂትለር ከማን ደው ዝብሉ ሰባት ኣለው እዝዶም ስለ ዝበሉ ግና ያፍስሶም እዚኣ ከምልሰልታ ይቐድነለይ ናታ ጎፋን ንመኸይደ ዮኒ go ahead أثناء سبب ملتي أنا كم جزبل كذا كلا جزء هيدا جم سبب ملتها هكام تعرض استخانة أبوي هون زلة حقنا خقرب الكازر بالكاي بتاعنا مل يعني you welcome حارة عبد الله تكون تانا يتاعو فاند ميلين كذا الله تكون go ahead ER I think he's where you're from Canada سلام هو كندا سلامكم يفزحنا خلاتكم أنا حجي أبزي مسيح دلخ وانتي كبل داية مسلكا بزي فلاليخا ناي هايمانوت كلا دي كونه نعابنت حاجة قشي يكون وريبر ولا ديكون ديوب كمزا عينت حماق زرباوي كمزا عينت قفي اندحر جيرو يوني اندحرامتي خيو of course مساخايدة تقود بلانا مالك حجي أبزي بينتي هوان تخصيص الله تفايدو أبز دهر تواجه لما لبوست نقورينا هذا بينتي هات تخصيص الله مسكين هذا ما فايدو مسكين هذا of course اندحر جيغا نبنت بحوار تمير تاويان تطويل نادا هم ازي حيان مراهي نايمين كريستيان سي كمي جيرو خصاصان لكم كعوي كتو ليهم كريستيان كهنغرينكم واي هاي نبلنينا اندحر مسقابا وأقرب كالنا هاي نبلنينا أنا كريستياني بجلوز غنكو وعوشة القفول لأنه ما لسا يكون يا كان يجن دون كده عطو سبكا يوني حسيناتي انتاي كي تبلك كدليسي قد وينكر كتبوي خاناب زي حيمانو قد وينكر كتبوي خاناب زي عورا جامعة مخبسي يلن كمي جيرو دا سرعة هج غنكس نقول لنا اب هذا مقابع زفر بمعرنة زفر دنا اب هذا معد دماء بهذا الزمن جبنا سرعة هجي اب هبرة سرنا كهنت عنوه انت ديه عن فجد بقى سبي سبكا اخذكم تعلمتيو تسلي مثل زغونك أورومو بلكا تعلمتيو كأي مثل زغونك كلا حفظ دي قال أنا عرب بلكا تعلمها عسلام مثل زغونك عقوار قلب لي تصرفك تعلمها منفس مثل زغونك منافقا قلب لي دعم لي تصرفك قوموا زباح ليلين سرعة هجي نقول لنا بمعرنت أب هذا مقابي عن زفردنا يمانن تقامن تأميتو مانن بزي عفل على قوموا كنقص دلو otherwise independent هنا عبد المجهم سؤالكم مفزحتو عنسي ترديني تمالي بقدمي تمالي إذا petition مستقفزت post مسقبرنا ياسي ብዙሓት ሰባት ከምዚ ናይ ናው ኣስላም ከጽጉዎ ማሰኪኖ ፈትኖ ወላ ብዝመጽም ሲ አብደላ ጃብር ኢሉ አትዩ ታሃደ አሊ ገለመለ ሙስጠፋ ገለ ኢሉ አትዩ ሲ ጽርፍ አቢሉ ነፈርስትና ናይከ ተረፈ ጽርፍ ኢየሱስ ኩም ይዚ ገለመለ ኢሉ ማዕድ ነገር ተጻሪፉ አስቀጥ መልስ የላ በቃ አንተ ገደሸካ በስርዓተ ህግ ተጓጓይፍካ ማጥራይ መስያ أنا كان حاجة وانا أفتنا هذا اللي خاوز فتنا خجت مكايو جندها نبي لنا لو نبغى لك إدنا نزرق لنا بتقولون حجزونا قال لا يكونن كفيديو زي ما تقولوا نجار يفرح كاي عندها سرعة هجاب خبرة السرنا عندها زيت عنيت أدمى أنت يكون بخارة من كابتن تمشي أتوم بجلة كريستيان بجلة أسلام بجلة جلملة بجلة جلة تبعينه شلون إنه هدينا بخاران بجلة كنك أتاسلينا سلزيك عقديمنا دماء كيس عرر كله عجبنا لنا مالتي سلزي سأخذ thank you Ere thank you so much by the way guys please donate what you can Azati
يا دوني جيري thank you يغني اللي حاطيناتي عزيزكم تنيك عزعتهم $1 كنا كندي بس على مثلكم شعبت 134 على سوسان جلن قرشي اعترفوا عن شعب حجنا ما ندرو خيدا انا خري اخلو شو مونتن جلن يعني yeah thank you guys نروح معاك thank you have a nice day all right Maranati go ahead hello Maranati لهم تلاقيناكم من زهارون جلن all right قبل العالي لها خير الساعة حبشة ربش ذلك go ahead hello مين تعلقها اوكي حاري اوكي فري مسكون كا تزارب تغيرها هالو ابغا هالو افريم تكون كذا السودان مفالتنا مزودي هالو شالom هني افريم ما يكون عليه قالي اوكي go ahead انا سلموني مين مكان سلام الله عليك It's okay ده هنقوم يتزارب شو دريم اوكي سلام الله نقولاتكم يكون انت يقولني انا ينصحونا مجمرتا تفبرو زلها بتعني يغني لنا مقنعته يريك كان يري كابع المونيكا كيف كتكسن كلها جيجان نزقبر نقوله معرئي مالتي اسلاما يلي كريستيان يلي جري يلي كله بدل نزقبر قبل على حبرة السب كخصص له أتحق خقرب له قبو مقطعتها كوسد له مالتي معناته عزين سمعوسي بتعامي كم زي زستحق حكا أيوة يكون النخد زاروس نخد سمعو كمانيتي بتعامي أنا وارق على كنا نسمع مالتي سلازي إذا أذكر محقها كله معرئي مالتي سلازي حتى زي إدريس أسلامي سلازي خواني ثم أسلام كحمكم يقولون بنتارو نهايمانوتنا خمزجيرها عزريف كايلكم سابورت تقبلوا يسقباكم نيوناس مالتي ندحر هايمانوتكم كم زي دقف كوينو هايمانوتنا خمزة أي دقفني واي خانا هايمانوتنا خمزجيرها تتصرف إلكم ندريس عزب كتبلو نيوناس كأني نهايمانوتكم كتكالا كلو سابورت تقبلوا يسقباكم نحن أمنتكم ما يكون نزل كتبلو يسقباكم مالتي اتيهم كريستيانات كاني بوغن كريستيان كاني كريستيان اندحر بديلوها زخونا سمعكم يبلون زخونا سمعكم يبلون مغنياتهم ما نمسك بدل كله أتحق خقرب علوه بفي زقبوره اني قبو مقطعتها وسدا له شعو تخالصك ممهار كخون اللوه مالتي أديتات يترفع حبرتسب يترف ولا حمد حبرتسب زي جبره أبعد كفيلو مسكبره كله أبزي بداية سبات حبرتسب ملء خسرت كيجاي مالتي لكن نكنستيو أحواتنا هاني كم ذا عين السئلة تجبر هذا اللغم حدا راهن تتنقع واي خنا كم زتوات كعي فلتني مالتي سلزي بجاهن بشوشال ميديا زقبر ركباتهم قليقون أقاريتكن بسنا ساعات رنبيتكن كلا بجاهن أيضا بهانا نبلك نفطو مالتي أيضا بهانا قبل علىكن قلبدت قوم كله يسمعنا الحواسكن سلازقنا بتي قبل علىكن دوردكن بدل كأني أبن هيوتكن أبن نفسكن أبحماق تودك سلازلكن اسخاتكن ونابحماق تودك سلازين دلكن وروحات حواتي حادراكن أكن ليتات أيضا دقا حادث بقى نزامنوا اللي يزنبر ندرس كابجات أمن الأفصح الفعلو حادث نزامنوا اللي يزنبر إن حرزي آمين له كريستيان ميرونا كريستيان أنا آمنوا له ينتيلو ولا حد يقبلوا منا نحنا آمنوا له هو نقص أمنا يخاطب عرمبا بخمس عينة مثل راح يجاي مسلم كأني نت مسلم آمنوا له أنا إيلو إن حروسيو بقى أنت خيل منه أنت زي كي إسكان كدفو كم زعينة مفررح أمان مامن خوون يقولون مالتي فتيو رديو حدثت حدا حيمانتكو سعبون حركوين ويأمنت فتيو دسيلو باهيلو ومبر بفرحن في مش أورارن كسعبون يقولون مالتي سلازي أخبري دلي نيوناسكن أملاح تقايب سحلكا سلازي كله عيوها أغلقلوتك أكن دهزبقا أكن دو ساعات أو مبالكا أملاح مماليسو تقايب سحلكا قنن تايك بالمدلوكو أبي عبيت ميداتات أبزناي بعد سفتاو غلملتات سي أو تتمد أموني سلازي سلازي سابورت خجبركا مالتي
Yeah, thank you so much. Come on, good day. Thank you. ስለዚህ አብትናቴ ፕሮፋይል ከድኩም አው ዶኔት ግበሩ ወላ ሰንተ ቀርሽትኩም የግዘና $10 ሲ ዳርጋ 60 ቀርሽ ገለመለ ተሪፉ አዘነው ስለዚህ ጓሄድ ሰፖርት ግበሩና ከማንዳ ገበርና እንዳቀጥልና ጎስጓስ ክንከተሊና ናትካጂ አዋይ ናትካያ ጓይ ያ زغون መቼም ንድሪስ ካስተኸሶ ማዕት የሚካላ እነ ካተከ ማለት ተቶጂ ያ حتى ኖርማል حتى ማለት ዋዳና ተኸንካ ማለት Yeah, Malati almost Sunday gave us like almost 1 week very much. Okay. جا قدام واحد اسمه يود جيغانس صار الله يخذ ميدات نكاتات نحنا ما تدري رتراوس ني رتراوس بتاعم بلحيو يعني كل السفر انا رتراون دي انا اوكي نانا معبر سرعته هي رترا له سوسايتي ካብ ሃይማኖት ካብ ፖለቲካ ካብ ዝኾነ ይኹን ናጽሆይና እዚኦም ስፔሲፊክሊ ኣብ ሶሻል ሚዲያ ንህብረተሰብ ዳዕባዕዱ ገብሩ ሰባት ኩሎም ይምከራ እዚ ስኻ ንኣብነት እቶም ተኸሰሱ ሰባት ክነግረካ ኣፈወርቂ ሞኒካ ዘርሰናይ ወዲ ጀጋኑ ይከዓሎ ካልኦት ከዓ ኣብ ናይ ሚዲያ ኢንፍሉዌንስ ዘይኮኑ ሰባት ኣለው ኣብዚ ቀረባ ግዜ ሓደ ናይ ሓደ ቤተክርስትያን ፓስተር ከዓሎ ሱሃ ወጪ እዚኦም ሙሉ ምክሰሱ ኣለው እድሪስ ዓይናይ ፖሊስ ኮይኑ ዘይክሰስ موخه زلعه نتاغم بحلون كخصص زخونه غبن تغيرو خصص تاغم بحلنا نحنا ግን ያ ጉዳይ ጋስ ምስናይ ወድ ጀጋንስ እሳር ዘላሁ እንተ ሰሚዕኒ ማለት ጀጋኑ ተሰማ ጀጋኑ ያዘረዋል ሰላም ተነግረካ አካውንት ይፈጽ እንዲ ድጉስኩስ ደለ ያና ፓንደሚክ ድጉስኩስ ደለ ከቢወዲ ሶ ጀጋኑ ረከባለኛ انت خصص كانت تاغمالو انتي ሲሉ حتفتنا نحبا ميكبر نحنا نراዳዳና او ما تاخذ الجستاي تقدر لك انا ما ميقدر دحر افريقيا هم دلت تزارب انا انتو هذا اللي سلكانو انا that's I can answer for you right now بنزينها غوسكوات نقدر زلنا እንደርና ይባሐቂ እዚህ አንታር እዚህ እንደር ቆይታ it's okay that's you right መሰልካይ ነይተገም ባሉ انا اسلام ادريس ብዙሕ ጌጋታት ከም ዝገብር አምን የ خمس سوف ዝሆነ خጋገ كنا بحق خصوصه بحق غربه أذن بحالبنا نحن كل ناس بحقينا تقيدنا كيد ندل مالك ترديك أجنس مسنا يوجه جانس متأسس كم زلات بزح دجاج ما نقول دجاج ما أنا نقول اللي خايفنا ودي جانو تخصيصي عند قانا نستيتي تياب سوشيال ميديا وتشيزلو كالي ውስጥ ተሰኒዱ ዘሎ ሰኒና ያዘለና ድማ ካለ 10 ተሰልስ ተደረይ ወጀጋኑ ለሚኖዋ በዚያ ጓርጃ ወረጥ ላይ ነሱ ተዳውን ተቀማን ለላለ ሀፋፍ ቢሊዮን ዳበለ ቪዲዮ ዝተዛረቡ በሙሉ ተሰኒዱ አዘ ህዝብ ግን አይኖ ጾኒና ናቤት ፍርዲና ለወረቦ ቤትፍርድ መስመራ እጅን ራው ሲናያ እትጨቂ አቤት ፍርድ ኳሊፋይ ከሆነ አይከኝ ይርዳ ካሉ ለካ ህጅ በሪ ለይኒ ሰገን ባል ብን ቀጽሎ انت الان سوريو كيحسو موغله بلدا بلكو يتزارم حتى لا ينطوني انا يا ناس كم بعد يوم زبول شباب حسابات كاغيرو هذا دولي عايز تسمعيهم بعد ديكا ليس رد عنك حتى يوني ولا عند 700 ብር ለቀቀብኝ የቤት ክራይ ደርሶብኛል በእናትህ ዮኒ ቸግሮኛል በእናትህ የቤት ክራይ በእናትህ ምን ይኻስተካ በእናትህ ታውቀኛለህ የቤት ክራይ ቸግሮኛል በእናትህ ትንሽ መላ በለኝ በእናትህ አይፈተካኒ ላስት ቪዲዮቶ ጋቢ ልክፈት انا ምን ነበር ራፕ ድላስ ይለበም ደምበቻ ሲለምም سندلي يوني ترديني سحتهم صار الله يكوني لي حسيتك قبل ما كان يبدو جا اخر رجال تلك دفتو عبد فايل زي تسني بزلو فايلات بمولو فرد زي فايلات وجرانو ربعلو تخصيص درو فايل نمبر يزلنا ايه خلوني كاس مبرهات بونه بحكي يا رمت جيرو فايجر مكان
ኤርትራ ዘላለም ትበር ተነግረካ ሮቦት ገሮምኒ AI ገሮምኒ አብዱልፈቀም ድላይ ማሐሰን ነው Yeah, I think he's just. Anyway, thank you, Habesha. يغنيلي. أبتي قفان من خير كدوني تدور ولا هم شغل شتوكن دوني تدور. فتحاوي يخون. Thank you. All right. نايمة نريجاي نهاونا one way. Go ahead one way. نبيا مشكلة. نبيا غدي مسنش. No, نايم Mike يا. So Mike, go ahead Mike. Yeah. نبيا. سلام يني مجمع يامو. سلام Mike. بتعمل أنا مسكنا كذا تقول هذا لا نجم دروت مايس إن دروت شاو دولا أسمع سميرا مس إندروكشن هذا لو أتوم أمورا حصار معنا هذا قصر الله جوها مالتي Thank you so much. Thank you. سلام رخيص ناكو. وركب كله سدس شهر سبعة كمان. قالت بالسبيت خاو حوادينا. يا حجز درجة كفر حق من جبيرهم يا ناس موسيقى راول بقى صاروا نهردل. أنت عايز نحن غسلنا خا يعرف ولا تخيلنا هم إنه ما عرفوا. الله سافرت بورو. كنا نقدر معكم نقدر عبد السوشيال ميديا كتاب كنا نقدر. ها؟ كنا نقدر. Let's go ahead guys. Donate guru. Zakarukum donate guru. Thank you so much, Michael. How are you? Okay. One up. Go ahead. One way. One way إلا المسألة. سلام مرحبا. سلام مبروك كرسي. رجع ربنا. رجع مثلا. Thank you. الذي حقي من قاس تقول لها قال شيء بقى بفريز ولا أنجلي همتها ما يبحكي ظهر عيها نوي زيدان بفتي كم يرتويان كل اللي لنا دين ولا حدا زفرنا يلا كم تجيرنا ندحر كابتي بيزك ندحر جميرنا كم تخور زلها جن عزي وزيتا وخون الجمتي زلني قال زي هايمانوت قال أنا سليز ولا ريتي زلني بمونا زم مسلم ما يكمل ولا كريستيان أبزم تشوفهم بتكريستيان غيركم زلكم نتيك توك بتعمي بقى زحفر أبز جزء شيء كم حبر سبسي بقى هم يجرنا حق جس كم يجرنا عدنا نملس كم يجرنا عدنا تمليسنا عدنا نمعمل محساب قريب كاس بزعبا هيمانوتي متى ناتي يقولوا ناباي متى نافت حدثيت إذا بقى بتعمي زحفر كم حبر تسوري النازلة تم كم ديركم تسوقوا أبزي مسيحهم بتعمي يحزني سلادي زيام كعجنا مسلم قال دوزولو بزحيت قدس له أصلا ما يكون كريستيان يكون بزي قدس نحن فاتا مسمر توت نحن اللي خد كفت رايز لك بسجي مالك سلادي thank you قبل كايد اللي يعني أبونا خلنا تزاج زروا ترى يكون ناس سبتكبار نكون وجاهم قليل يكون نزيد دسدو زلو توكسيك كاريكون واي ملكت خالك أتن العرسية ملكتي بنياتني دجر ملكتي أنت عارف ملكت مسكين نسكي ود جانون كي كم زغير فليتكم دو ود جانوس تليفون اللونديو أنا خن شايد تقولها بمسج جيروسي تلمس جيم نتساوت يلني جيم نتساوت جنسب كركب كوي قرمي لني على كوم مقباروف جيم نتساوت جيم نتساوت يلني أنا خانو يلي سجدين أير مكان أي تسكورون زلوا لا أب جيم زلوا سؤال عندي تسكورون زلوا جيم نتساوت يلني ودي كانوا راي وزغلو أكاونتي كأتسود على ملك راي مسج استديدوا لي محفر بك محفر عادي إيه أيو خاص لنا أيو رزقنا هذا خلطهم صوتنا يرناس اوكي ده حاجه جميله هذا هو زي ما كتبنا جالسة هو ودي جالسة تاهيسكي تاهيزي
هيوت تروح اسمعكم برجع ديك فتون تاي فكرالن فيديو كشيت غيركم لايك عاجرلي بوشتي بس هبرتسب يراس ነው ሾልክ ንግፍቲ ልቆይ انا راس لهجل بعزف نقفتي شنو نمبرو خير عايمو هذا نمبرو كايركو زي وجهادو سيدو ما عندك جيتا جاكاو كنت يمكن لك فلذي درهم ما عصب يرمها ما عصب رسين يرو ما شيء جميع ما رزقون هذا كنت صوت يرمى السوق كده حنسه جميله عايجر مكمن هو راي غلط كمان له راي وينس ቁጥር ቴሌፎናቱ ዘሬኩም ስለዘይደ ለማህላቱም ባይኮነ ፕራይቬት ናቱ ካህሎልለኒ ያ አይገርመኩም ሰዲዱ ለመለክቲ ሰላም ብሮ ይልኒ አናጋ አጥቅት ሾው በሜሴጅ ድምጽ ጽቡ ገሩ ከሰማ بتعمل غير على تجب اسخها بقى في تغرفهم زي بقى بزخونه ነገር ተፈው ተወርት እዳ አንተ ማራ ዘላትናስ ዛጉ عزوز ያድራ በዚህ አሁን አና ሀቢራ እንደህር ሰውጊምና አብ ሓደ ነገር ክንበጽህና ማለት ያ ኮፒ ሊንክ ግበሩ ሪፖርት ግበሩ እንለውሞ የህዋቴ አካውንቴ ኮፒ ሊንክ ግበሩ ስጋጂ ጉዳይ 10,000 ተሰጥራይ ዶኔት ገሩ ዘሎ ካብቶ 10,000 ተሰብ ድማ 934 ናይ ካናዳ ዶላር ይታኪው እዚ ድማ ኦልሞስት 800 ናይ ዩኤስ ማለት ይተዋቂ ዘሎ ማለት ስለዚህ ፕሊዝ ዶኔት ግበሩ እጅ አብዙ ከለና $1,000 ከነጻይና بدهري قلنا عرفينا قرب ثانية خاكم اللي سكم يدهري سرع دغر معناته حتى سرع لاتني بالتليفون كود عزلني تليفوني مساهم بيزي سلز غبر كوا سلزي انديامو عزيا بروفايل تومو جي ولا 10 تغرشي تكون ولا مش غرشي تكون عواخدكم كم غبروا thank you كاجاب كان عدل thank you Dream go ahead سلام يا ناس كمان أنا سلام يا الله مسكن سلام تعال سبوت خير الله ودون كبروا أبدا والله أنا بركض نحجز ساعات الناس الذي هذا كمان دون يكتبر ناس كده يا جماعة يجوا لنا دون يكتبر دلنا عامنا يوحد يجح كونتريبيت نكبر هذا انت عندك هذا اللي يعني انت عندك حقي كل بيجي قضيه كان بيفرد مخاطر ده ما انت ما لازم ابيجي قدام يعملها انه خصوصا انت تحكي هذا الله هو بزح مسامحهم بزحين كذا جماعه البوي معناتي هذا موجودين جيتي بزح حاجه ده في كونه هو ابي قد بيفرد ده معناتها ما بيجنس تزاد على normal state ناتو كله يا إنجاز كله أكيبا على هكذا دعوة اللي تفلت معك يا شان هتو عادي والدك ودي I don't know who's the behind the donations or the committee تبلكني we are almost there are 24 people from the Eritrean Law Society حتى معبر حتى website كده كذا تغير thank you كاله هتو لكم دي مايك رمي تي كستاي تلينك رقيبكم ودو بزاوة تلينكنا concentrate كنجبر زي donation هجي شيء هنجبرامو I have 20 minutes no I have 15 minutes the 15 minutes like telephone interview لني مساعدة فيسبوك شارك ورا اوكي هاي كما هجبري أنا فيسبوك أثناء بالسوشيال ميديا لله شارك ورا بس نتام هو سبوا audience لهم بلحق سباتون
That's great. All right. Thank you. በጣም ግን ታረካደብነ مشان كان استفاد داري ونا قال كي وزدها next نبغى تدخل sound always you have to be careful cautious yes just كده كمان انت اي كاسيس كايو نزل هتو حاوي دخسسنايو بكستاينا كاسيسنايو نحن قلنا نستيتي سألي هسكي زي كله عندنا كريستيان راسينا مسلم كده شعونا بكريستنا مسمتت نينا مسلم تملس انت زي تملس كدما تراي نفسك زلو سألتات مس حدا محمد زبحان والكسر مسؤول لنا عب كله بلاتفورم كنزورجو هين عيلو قبل لي تعقولا نستيتي سواوي جهست بمفتام مفررح كاله نجارات بمقبار بو خصوصي كاله دما على كاله امنت تختلتي زغورو موزو لتسنده مع سندات አለው ለመንግስት አውስትራሊያን አንተረዘለና ደህር ኢስራ ሰጣሙ ሸጋራ አንተ ባላ አንስቴቲ ግዳይ ዝሆነት ምሳናይ ቴሌፎን ኢንተርቪው ለኒ ዳርጋ ና 40 ሐሙሸና ኢንተርቪው ከገብሬ ሾ ኩሉ ነገር ዶክመንት ዝገብሬ ታትዛረ ወዘረባ እንደገና ናይ ቪዲዮ ሪኮርዲንግ ኤቪደንስ ገለመለክና ቀርቢና ክንስንዲና ሾ ተሰኒዱ ናት ቤት ፍርድ ዝኸይድ ማለት አቆም በህጋዊ ጥራይና Kristai can find a link read more about the committee you can go I'll send you the link okay I'll send you the link hi Benjamin you didn't follow me I guess I'll follow you all right see you nati hatto khamalati ስለዚህ አብታቦ ፋንድ ምን ሄደ እስኪ ከሌበት ያላችሁ ከገብ committee I guess $1,021 koina thank you hada hauna sawanan shuatan tarshi donate geru شهن كله ما زي دفتوا عنه نمتى مثلك ولا حسبت ولا أشياء نمتى مثلك public سنز جبرنا كوي public يعني جبره أقول لكم رأي ساعة ميتنجل مش نيرة እዚህ ሸህን ኢስራን ሀደን ኮይናላ ማለት ነው ተረዳሁምኒ ያ ቶም ደነት ጎት ባሸር ግበሩ ሼር ማና ቃል ተከባታ ከናኩም ወለውስ ተረፈይ ግበሩ ያ ኦልራይት ስለዚህ ከገድፈኩም የህዋቴ ታይሜዩ ተሰቡን ከደወለልኝ ሄጂ ምክንያቱም ክርክር ዘይከል ሰቢው ታጓላን ስቴቲ ገላት የኔ ታጣጣላይ ዳሎይ ሙሳ ኩሉ ነገር ተሰነደ ግዳይ ዝሆኑ ሰባት ሙሙሎም አነ ቡሽ ተረኺበ ተደዛረቦ ፈቃደኛ ደኺ ፐብሊክ አይኖጾኒና አትቤት ፍርዱን በአካል ከተረከበ እንተዘይ ካልኪ በቪዲዮ ተሰነደ ሰነዳት ምስክርነት እሱ ዳና አገዳሲው ክንረት እንደሆነ በኮሚና እንከይድ ማለት ኦራይት ፍትህ ጓይድ ከበኩ ሜቻንስ ለዚህ አንዘሎ አንተ ጋር ያለው ተዛራ ባና ቲንክ ማይክ ጓይድ ማይክ ሰላም ከመ አንዶ ሰላም ሀዊ አምላክ መስገን ዳኒ ሰላም ዳለፈ እኮ ተደዋውልና ነርና መተሐቀሐ nice to see you. أنت حتى أنت لا تنمسك يعني بقول في سبعة لوديو أسيس كجبر organize كجبر بتوصل بقول على ترى دي خانة بحاله بتزلوا عد ما كده وين بريموتي كقول تتأكلم أنت after committee مش سبعة ياتين علينا جاز مراجعي we going to give them a course a small orientation okay show what you can do now جاز English terms يعني case in there oh my god there's somebody who's in there thank you عاد English عاد كتما لندن هذا سوى كل نجد فمو نسو خيدو كله مثل تجبر نسو بعده خيدو أنا سنينا نسدو نسو هجاوي وكيلنا كوني okay otherwise I don't have to fly everywhere now it's like this is going to be a first journey Australia مجمرة جزيد بوعد له Australia خيديسي
ኣብ ኣውስትራልያ ንሰባት ኣትሊስት ናይ ክልተ ሰሞን ኮርስ ሂበ ብኸመይ ምስ ኩሉ ተራኺቦም ገለመለ እንስታት ወዳሌ ክመፅእ they're going to represent us when a case raised in Australia we will ነዚኦም ሰባት officially as an association we can give them they can be our representative. So you will go to Australia in person? Yes, that's why we are asking the donation. That's a long journey. Yeah, it is a long journey. And then also ረኺብና ዘለና ኣብ ፓርላሜንት ናይ ኣውስትራልያ ክእትወና ኢና ንፅር ዘለና. When we go to Australia, we want to approach the right authority and then the right person so that we can invite it to the parliament and then they can create a media law. Like our Canada is Terina Nerna. And Terina see the media law, Buzat Sawat, Kanzunda Gurus, and the government supporter, they are intimidating people. Comes Guru Milna goods in petition Gernaman. Tabil Halifa Bahadamai. C22 Seagull to Bal go to Canada. Because of that, I just got the normality? Yeah. So we have a lot of recommendation. We approach local member of parliament, like Azim, Allo MP Low, Nomkena, as a community, we were advice Kabum North Sedina. Okay, that's very good. If it is like this, أبزلوا هاجر الكوميتة تزقون قدس مالك سامزي إتراو تقدسوا كوميتة تزقون ما بحاله قيلو so you don't need to go عندنا عقل مقاد هذي كاني نبحر مقاد نبيجي مقاد نروي مقاد جل مقاد أيمد ذي كان يرو كوميتة strong زغونا كوميتة أب هاجرون دحب يعني قيلون محنسون صراحة أرني فوق إلو it's very easy Western countries they are all open to hear what he says تبلو نجار وإذا بتخيل نجار شكل مكبر نسمع بالتعمية مقطع right أنا مش بدي أحب أعمل زي كوينو so I think تزبالة كنت جزء كسر لا وتكسر حلا أنا تاري كمان لازم جبركو أفتح دور سب كوميتا قيمو we're working on this on that issue. We are in transitions to pass our bill, so which will be very nice very soon. Good. Like a harek. Thank you. Thank you. Thank you. Asmarom, would you mind clarifying that 35K found allegation is true? Found allegation. No, it's not true. If there is a true, let them sue me. Let them sue me. Let them. كل تعاملتن 4 أورن جيرو له $35,000 is what she do lo mem desirable. So if I take the money and let them sue me. I live in Canada. I live in Ottawa. So it's defamation, character assassination, and blackmail. They don't have any proof. They don't have any evidence. Yeah, thank you. So, follow back your account is private, so I can't follow you back. Yeah, I tried to follow you back. You said the request follows private account. Private account of Lenelo, so I don't know. Yeah. بزاوا انتاي تزارو علهم بزاوا زي كسن زاروا لنا. Alright, I gotta go. سايكم لكم زدل إسراء درك دراسة عمشة تملي سيغمت من الوقت ده رابي إسراء ده دانت هو انتظرنا minimum 35 minutes interview خدبري مس حادثة. Alright, ciao velu. The donation card link avec trop zolkumo. Ab nati profile bemeta abzilatukum. Abz click mogor. So I will have كل detail. After the issue, Israel issue, Amusha euro, €2, whatever you have, just donate it. That's all. And then we're gonna have a peace of mind. Thank you. Alright, Baruch Mishad, Baruch Mishad, Baruch. والله رعوف استطبخ الخالوت أنا سيقريم دلهم أنا توعي مثلا أني كنت حقت له أنا حتى دلهم أنا راس كحطوا من الراس أنت حطوا لحسة التنسي بأنا خلوا حتى غير كامل الإشكاية
نتحطس كير كايا نتحطو غير كايا حجي جنرالكو انتي لك مثلك مرفوم را محمود دا صار يعني نتي ولا 3 عمد قال حادثه بريزال تناطي خا زي ما غيرو نشبو غيرتو 4 سنين أنت حاضر المسجد زلوا تبوخ محربتيو وتبوخ غلت أنت حاضر ما محربتيو ما إيجي أنت حاضر تبوخ الجبرو عند هالكنيس نمن تبل التخمتي ننوصل تبوخ الجبرو يس 3 عام تقال سلطان كرب الإدوار تبوخ العموم يكون زياد مش بتقدر تقالي شو السبع وين من داي نمسح عبدي أنا متح سراري كاخوف مقبع أنت بزرباي من الباش شوفوا قركم دي تحزبكم منبر زخون السب داي قبر مسلكم أنت ليش تقبر الكع زبدح ما كسر حلك أنت همش قبري داخلنا عوضيهم أنا بعض ما اللي جاك من هالباش بقول تباكي تكون مسلك دي تخرج الحين عنده يكذار كله يلكم هم نقول تعرفون على هذا الجن زدناكر تسمع ذلك قال نجرا يريكا واسمع تسافر في كاتشر حوازيو وقت يجوا أرني ما غمان تعمل غير مكان فريم صراحة قلت حد عدد دلما كان صراحة مزحوق عن عصري هذا اللي كله بنقر مكان أما الله عدم زلها كبور إرساوي زيجا أبكندتي غير حزب خالد حدا وقن حدري سمعتات كان متكبار بس خالد وقن نتسرع حدا سيكان تغدلوا له هقرنا سنون لحزبنا تتسلم زلو عصور سبعة هكذا مقوام قبو كان تحقلنا أو قديتا خاني مو من تفتحي من تسلم من ديمقراطنا هقرنا ذكارك هذا بلا كله قبل اسمنتاي نسغا إرساوي من تتكون سبات كم تحلفوا ذكر قبل تغهبا دلاي فتحي إلقى مرحبا قبل تغهبا دلاي فتحي ومرحبا قبل تغهبا والله صبايع تتعتب